انا كنوريكم الطريقة ديالي، انا ما كنشريش الزيتون فوق الزيتون، وباقا ان شاء الله نوريكم الزيتون ديال اللي كيبقى العام كامل، ديريه في البيدو تتبغي. ها كديري 4 الحفنات ولا 5 وكديري الملح، كديري الملحة وكدوزي الملحة هذه، ما تخافيش منها، عي ديري الملحة. تبارك الله الزيتون غزال كيحمق، شوف كي داير، شوف بحال البرقوق. 4 الحفنات وديري الملح. عطية هاد الملحة الحية هادي هي اللي كتعاونو بداك المرجان ديالو.